السلام عليكم اخواني واخواتي، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد، معكم ميسيو ابراهيم، agent immobilier لدى وكالة موقف immobilier للعقار. في هذا الفيديو هذا غادي نوضحوا فقط جوج معلومات. المعلومة الاولى، الناس اللي تتصلوا بينا وما تنقدروش نجاوبوهم، فراه كاين site موقف immobilier.ma، راه حطينا فيه جميع les produits. انا نخليه لكم هنا، راه غادي يولي اي حاجة اللي disponible وباقي ما تباعتش راه غادي نحطوها في le site، هكا تقدروا دغيا تعرفوا المنتجات الاخرى اللي باقية عندنا. وبالنسبة للناس اللي عندهم يعني شي حاجة urgent، بيبيعوا، بيشريو، بيستاشروا، bien sûr تواصلوا معنا على الواتساب. بالنسبة les appels، بعض المرات راه تيكون الضغط ديال بزاف المكالمات في جوج الارقام ديال الوكالة العقاريه. مرحبا بكم جميعا، حنا دائما راه الاشارة ديالكم، وخليو لنا يعني commentaire اشنو بغيتو تعرفوا، اشنو الجديد اللي مهتمين.